السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة الأخوات، حياكم الله جميعا. عندنا معكم فيديو جديد إن شاء الله بحول الله، وحتى هو تقريبا فيه نفس المعلومة اللي سبق لينا بارطاجيناها معكم. غير هذا غادي نكملو داك التصميم هاد ال live البارح اللي خدمنا فيه ال doublure وتقطعت لينا ال connexion وما كملناش، كنا طالعين live direct. المهم عندنا قفيطين ديال المبرة كما كتشوفوا معايا الاخوان، وغادي نبطن هذا التبطين ديالو هو هذا، وغادي نخدمو فيه التبطين ان شاء الله. بالنسبة للتبطين كيكون في الفصاله دائما كما كنقولوا كيتنضربوا بنفس المقاسات، الا الطاولة كنزيدو فيها شوية، الطاولة ديال التبطين كنزيدو فيها شي شوية، لان الطاولة الا كانت جاتنا زايدة ممكن نقطعو منها ولا نتنيوها لداخل، ولكن الا كان ناقص راه ما كاينش الحل. فمن الافضل ان دائما ال doublure يكون مقطع بواحد 5 سنتيم زايدة على القفطان، هما كيتنضربوا بنفس المقاسات، mais نخليو زيادة في التبطين من الافضل. كما قلنا الزيادة كنحيدوها، ولكن النقص راه ما غاديش نلقاو له الحل. دابا انا من بعد ما عبرت وديت العبار ديالي، بان ليا عندي واحد شوية زيادة هنايا في التبطين، غادي نحيدو داك الزيادة ديالنا ندخلوها لداخل. هذا لصقوا لينا زربوا لينا على العقد ولصقوهم دغيا، وغادي نحاولوا نختصروا شي طريقه هاد المرة هادي اللي نخدموا بها عاوتاني. غادي نجي نبدا اول كما كتشوفوا من هنا، كنجي كنبدا من الربع من التحت، هذا الربوعه غادي نسبقوا في الخدمة. هو عندي هنا واحد تقريبا 2 سنتيم ونص ديال الزيادة ولا 3 اللي عندي في الهوابط، غادي نمشي بها هكا هنايا حتى هنا. حنايا بغينا نبداو حتى العبار ديال العرض نشوفو باش ما يخرجش لينا زيادة حتى في العرض. يعني كنشد الثوب ديالي الربع ديالي وكنقسم له نفس المسافة اللي من هنا وكنمشي. غادي نبداو كما شفتو معايا من هنا من الافتتاحات ونروح من القاع ديال الربوعه، وغادي نسبقوا الافتتاحات من الاول والهوابط. غادي نشوفوا الطريقة اللي غتجي مناسبة غادي نخدموا بها. هنا في هاد الدويرات هادو غير شوية نشدو الثوب ديالنا بما كندورو. التويب ديالنا دائما نحطوه على الماء ديالو، ما يكون مجبد لا الفوقاني لا التحتاني، يعني غادي شفتو معايا دائما كنحط التوب ديالي هكذا، نشدو مزيان نتحكم فيهم. كما كتشوفوا هذا راه يجي معذب شوية، لان مول العقاد ما كانش خصو يلصق العقاد في الحقيقة، العقاد ما كانش خصو يلصق العقاد، يعني حتى نديرو الخدمة ديالنا. هادي الفتحة شفتو، كنوصلو للفتحه وكنبغيو ندورو معاها هنا، كنهبطو الابره ديالنا. دائما حنا نهزو الصباط باش ندورو، نهبطو الابره باش ما يهربش لينا الثوب ونطيحو في المشكل ديال الحويجاج ولا شي حاجة. ليا العقد حتى في الهوابط، هذا المعلم الخياط. كندخل حتى بشويش، لان كما شفتوا معايا عندي العرض ديال الثوب. انطلاقا. Finition كيفاش كيخرج. ماشي كامل هكذا غادي يخرج الاخوان. كما قلنا اهم حاجة في هذا ال doublure هو اننا نخليو العبار في الاول في الفصاله، نخليو شوية زيادة باش نتجنبوا المشكل ديال اللي نقدروا نطيحوا في الناقص ولا كذا ما نطيحوش فيه. ومن بعد ما كتوجد الخدمة راه كنبلانشيو طبعا البياسه هذه كنحدوها مزيان باش كتكون مطلقه، وكنمشيو كنلصقو ال doublure ديالنا بهاد الطريقة هادي حتى الاخر. شفتو ها حنا دزنا بلاصة الفتيحات، ها هي هنايا، ها التبطين غادي هاكا كي كتشوفو معايا، ها هو القنيتات ديالنا هنايا. مطلقه. هذه هي الطريقة في ال doublure، راه غير ال doublure خصنا نخدموه غير بالفن وصافي. ديما الثوب ديالي كنحطو هكا، نحاول نشوف قدامي الخدمة هكا مطلوبة. نحبسو شوية باش ما نطولوش الفيديو اكثر من القياس. هنايا غادي نديرو واضح الاخوان، دابا وصلنا فيهم شوية الخدمة. ساهل زعما ماشي صعيب، شوية الخاطر وصافي. وصلنا للرقبه. بلاصة العقد غادي نقلبو ليها الخدمة السهلة. عقد شوية جاو مزيرين. طريقة على شكل خدية جبناها هذا كلشي لداخل، عطينا واحد الطريف من هنا. مشات الإبرة. خدمناها وزيت الصباط وجريت شي شوية الثوب لعندي، داكشي علاش تردمات. طولنا الفيديو شي شوية ولكن معليش، يعني باش تشوفوا التفاصيل كاملة كما كاين، كما كطلبوا منا تشوفوها كاملة. الجهة جات معذبة شوية مع العقد. الخياطة اللي درنا ملي بدينا دورناه كامل، بقى لينا هاد البلايصة هادي ولا الجهة الخياطة معنا برا. ثم لنا بركة بقاو لينا هاد الضريبات هادو هما هي اللي غتجي فيها الخياطة معنا برا. نمشيو نقلبوها. نقلبو البياسة ديالنا. أنا تقلبي الدوارة. finition في الخدمة. كله جا فيه نفس الخدمة، كله داير فيه الخياطة هكا، كله كنصيبوه zéro غرزة إلا هاد البليصة هادي هنا هي اللي كنقلبو منها. شفتو شحال بقى لنا هنا؟ تقريبا داك 30 سنتيم ولا. ما كاين لي كماش لي خيوط. معك السيدة عندنا شي حوايج.